Salam alaikum. On va la troisième partie concernant la séquence du plan comptable. Nous avons fait la partie des provisions durables pour risques et charges. Nous avons les provisions. Nous avons la constitution d'une partie pour faire face à des charges qui sont probables. Donc, nous avons la provision, quand توقع ان شي حاجه غادي تجيني من بعد مثلا شي خساره ولا كتكون متوقعه لا كونطابيليتي كتقول لنا اننا خاصنا نحط هذيك لا سوم ديالها باش حتى الا وقعت كتكون لونتربريز عندها لي مويان بور فير فاس يعني باش تواجهها. دونك هادو لي بروفيزيون كاين نوع ديالهم اللي هما ديورابل بور ريسك لي ريسك ولي شارج اللي تقدروا انهم يجيو لونتربريز. مثلا لونتربريز كتوقع بان غتجيها واحد لا بيناليتي من الدوله، مثلا واحد الغرامه ماليه مثلا اللي هي كبيره، فخاصني ندير لها انا اون بروفيزيون هاد ديورابل، يعني دوك لي زيليمون اللي تكونوا سوبيريور ا اون اني، شي حاجه ديما ديورابل اللي هي اكبر من عام، يعني شي حاجه اللي تتكون على المدى البعيد. Elles sont destinées à faire face à des risques ou des charges dont on prévoit la réalisation. Donc هذاك التوقع ديال التحقق ديالهم ولا ديال التحقيق ديالهم dans un délai في واحد المده اللي هي supérieure à un an، يعني كبر من عام ولا اكثر من عام. à la date au clôture de l'exercice. donc كنتوقع ان مثلا من هنا لعامين ولا 3 سنين غادي يوقع مثلا في المارشي ديالي غادي يوقع واحد الهبوط مثلا في هذا، فخاصني ندير واحد لا بروفيزيون كتسمى ديورابل بور هذوك لي ريسك ولا une charge اللي كتجيني يا اما ريسك يا اما une charge. بالنسبه لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف سور زيليمون نون سيركولون. دونك فيما نشوف لي زيكار دو كونفيرسيون، لا كونفيرسيون يعني داك التحول ولا داك التبادل، دونك ديما هادو كيتعلقوا بديك المعاملات التجاريه ديال لونتربريز مع دونك العملات الاجنبيه، دونك لي دوفيز. il représente des gains latents. donc هنا في لو باسيف فكنحط لي gains latents ولا كانت دي بيرت فرا كنحطهم في لاكتيف résultant des réajustements au cours de change à la date de clôture des créances immobilisées. donc هنايا l'entreprise كدير واحد لوبيراسيون مع واحد لوبيراتور اللي هو اترونجي، يعني سواء كنتعاملوا مثلا بالدولار ولا بالاورو. دونك هنا لونتربريز في لا كلوتور ديال ليكزيرسيس، يعني في النهايه ملي كتبغي تصاوب لا كونطابيليتي ديالها كتلاحظ بان كاين واحد الرياجستمون، واحد التغير في هذاك لو كور دو شونج، يعني في القيمه ديال هذيك العمله تيكون لصالح لونتربريز، يعني كتربح واحد الكان اللي هو لاطون، يعني مازال ما تحقق ولكن راه في ديك لا دات ديال لا كلوتور ديال ليكزيرسيس فهو راه كيشكل بالنسبه للونتربريز ان كان. دونك كنحطو كوم ان ايكار دو كونفيرسيون باسيف سور لي زيليمون نون سيركولون. كيبغيو يقول لنا بهاد لي زيليمون نون سيركولون هما اللي قلنا لي سوبيريور ان نو. دونك دو كلوتور دي كريونس ايموبيليزي. هادو لي كريونس ايموبيليزي هو مثلا كنتعاملوا مع واحد الكليان اللي هو اجنبي، دونك بعنا ليه السلعه مثلا نهار خدمنا عندنا السلعه بواحد الثمن مثلا ديال 1 اورو كيساوي 10 دراهم. دونك من بعد في لا كلوتور ديال ليكزيرسيس كنشوف هذيك الكريونس ايموبيليزي اللي بيني وبين هذاك لي كليون، كنشوف واش الاورو واش تزاد ولا نقص. الا كان تزاد دونك فراه كتسمى ان كان لاطون، يعني في عوض انا كنت بعت لي ب 10 سجلت 10 دراهم، 1 اورو كيساوي 10 دراهم، في لا كلوتير ديال ليكزيرسيس كيولي مثلا 1 اورو كيساوي 12 درهم، يعني كنولي على كل اورو لونتربريز رابحه 2 دراهم. دونك سي ان كان كنسجلو في هذا لو كونت هذا اللي هو ايكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك هادوك لي كريونس ايموبيليزي
الفرق ما بينهم وبين لي كريونس موبيليزي ولا لي كريونس كليون اللي هما تعودنا عليهم ديال لي كليون. الاخرين تيكونوا اقل من عام، وهادو ايموبيليزي اللي مثلا كليان اللي غيخلصني على مده ديال اكثر من عام. دونك كنصنفهم ما بين لي كريونس ايموبيليزي اي لي ديت دو فينانسمون لي بيلي اون موني اترونجير. دونك حتى لي ديت دو فينانسمون مثلا انا لونتربريز كتكون في واحد الوضع ديال هي كليان، دونك كتشري من عند واحد لو فورنيسور اللي هو اترونجي، دونك كيبيعوا لينا السلعه. دونك في ديك لا دات فين انا لونتربريز شريت السلعه كيكون مثلا داك الدولار ولا اورو كيساوي 10 دراهم. دونك ملي كنبغي ندير لا كونطابيليتي ديالي في لا كلوتور دو ليكزيرسيس فكنلقى هذاك الاورو ولا كيساوي 8 درهم، يعني طاح. يعني في عوض ما نخلص مثلا 40,000 درهم غادي تولي لونتربريز مخلصه غير 30,000 درهم. هاد عندك ال 10,000 درهم كنحطها كوم ان كا لاطون في لو كونت ديال لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. وقلنا بالنسبه لهاد لي زيليمون نو سيركولون وما شي حاجه اللي المده ديالها اكثر من عام. دونك هنا كنتخصصوا غير بالمعاملات لي بيلي اون موني اترونجير، يعني بالعمله ولا لي دوفيز. فوالا ان اكزومبل ان emprunt à long terme de 600,000 dirhams ou là plutôt 600,000 dollars entré en comptabilité au cours de 10 dirhams. Donc هنا واحد l'opération que l'entreprise خدات واحد السلف ديال القيمه ديالو 600,000 ديال الدولار. فهاديك الفتره فين خدات هذاك السلف كان لو كور دو شونج، يعني واحد ديال الدولار كيساوي 10 دراهم. لو كور دو شونج à la clôture de l'exercice. دونك ملي جينا بغينا نديرو لا كلوتور دو ليكزيرسيس في لا فان داني، وفي لا فان داني يعني خاصني نصوب لا كونطابيليتي ديالي وخاصني نعرف الوضعيه ديال هذاك لونبران. دونك كنلقى بان الثمن ديال الدولار في لا كلوتور هو 8 دراهم، يعني لونتربريز نقصت ليها 2 دراهم على كل دولار. دونك اونلي غادون على باسيف كنحطوا في الاول شحال كان عندنا. دونك 600,000 فوا 8 480. دونك يعني اليوم لونتربريز خاصها تخلص غير 480 في عوض 600,000 اللي كانت تخلصها شحال. دونك اي ايكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك هذاك ليكار، دونك داك الفرق اللي بيناتهم هو 600,000 ناقص 400 هو 120,000 اللي تنقصات بالنسبه للونتربريز. دونك هذا سي ان كا لاطون، يعني راه مازال ما تحقق. حنا غير في لا كلوتور ديال ليكزيرسيس نقدروا هذيك لوبيراسيون مازال لونتربريز ما مشاش انها تخلص هذاك لو فورنيسور ديالها. دونك هذوك لي كان اللي مازال ما تحققوا كيظهروا فيغور او بيلون مي ني با انتيغري دون لو ريزولتا. دونك هما كنبينوهم في لو بيلون ولكن ما كندخلوهمش الريزولتا ديال ليكزيرسيس. علاش؟ حيت هو شي حاجه اللي هي لاطون، دونك مازال ماشي رياليزابل. راه واخا في لا كلوتور ديال ليكزيرسيس كندير الحساب ولكن راه مازال ديك لوبيراسيون نقدر نهار لونتربريز زوي تخلص داك لو فورنيسور ديالها غادي تلقى واحد الكور دو شونج اللي هو مغير. دونك لا كونطابيليتي ديالنا حنا كنسجلوا غير باش نعرفوا هذوك لي زوبيراسيون كي سون ليبيلي اون موني اترونجير الوضعيه ديالهم كيف دايره في لا كلوتور ديال ليكزيرسيس. دونك قلنا ما كندخلوهمش لي ريزولتا ديال ليكزيرسيس كار il n'est pas définitivement acquis par l'entreprise، حيت انهم ما تحصلاتش عليهم لونتربريز ديفينيتيفمون. دونك مازال ما تحققوش. هذا غير كوم لا برينسيپ دو برودونس. برينسيپ دو برودونس قلنا هو تيقول لك ندخل في الريزولتا ولا في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز غير الحوايج اللي كيديو الخساره. اما بالنسبه لي كاع لاطون فما كنديروش ليهم لا كونطابيليزاسيون في الريزولتا ديال ليكزيرسيس. دونك ندوزو دابا لا كلاس 4. دونك حنا اون توجور في لي كونت باسيف دو بيلون. بالنسبه لا كلاس 4 اللي هو ديت دو باسيف سيركولون، قلنا لو مون سيركولون ديزين toutes les dettes اللي ont une durée qui est moins d'une année، يعني أقل من عام. بالنسبة لي فورنيسور اي كونت راتاشي، دونك هذوك لي فورنيسور اللي كيعطيو السلعة للونتربريز، ف
هذيك لا سوم ولا ديك السلعه كتشكل اون ديت. Ce poste renferme les sommes que doit verser l'entreprise à ses différents fournisseurs de matière. Donc, il y a plusieurs types de fournisseurs. Donc, كنسجلوا في هذه لا كلاس هذوك لي سوم اللي كتسنى que doit verser l'entreprise. داكشي اللي خاص l'entreprise تخلص لي fournisseurs ديالها. Donc, il y a des fournisseurs de matière, de produits. Après certains délais. Donc, ديما كيعطيونا واحد un délai, واحد المده باش نخلصوا. Il reflète l'importance des facilités de paiement ou crédit fournisseur que ces derniers consentent en montant ou en durée. Ce poste inclut donc la classe 4 كتضم les dettes nées envers les fournisseurs. قلنا un fournisseur هو هذاك اللي كيعطينا السلعه وكيعطينا ان ديلي واحد المده باش نخلصوها. كاين également les dettes payées par les effets de commerce non encore échus. Donc, les effets de commerce, هو واحد un titre اللي كيعوض لينا le compte ديال fournisseur. Donc, هذه واحد chapitre بوحدها ديال les effets de commerce. وهذا le titre donc كيجي comme moyen ديالاش ديال البرهان، يعني انه داك لو فورنيسور كياخذ واحد ليفي دو كوميرس فوالا وكيسجلو هو وكيوافق عليه هذاك لو كليون باش انه سي ان موين دو غارونتي، يعني شي حاجه اللي كتضمن ليه بانه راه كيسال لونتربريز. دونك كاين يا اما يبقى سو فورم دو فورنيسور يا اما كيولي سو فورم دان ايفي دو كوميرس نو اونكور ايشي، يعني مازال ما وصل الوقت ديالهم ديال الخلاص. Les dettes nées mais non encore constatées. Donc, les factures à recevoir. Les dettes nées, يعني أنه واحد الفورنيسور كيرسل لي السلعة وكيكون مازال ما رسلش ليا لا فاكتور. دونك حتى هما كنسجلهم في هاد لو كونت ديال لي ديت دو باسيف سيركولون. دونك فاكتور à recevoir يعني يلاه غادي لا فاكتور غادي تجي من بعد. بالنسبه لي كليون كريديتور افونس اي اكونت، قلنا هذه لا كونتر بارتي ديال لي كليون. كاين هنا كنحطوا هذوك لي سوم ديال لي زافونس ديال لي كليون فكنحطهم هنايا. سو سون توت لي سوم روسي بار لونتربريز. دونك هنا لونتربريز خدات هذوك لي سوم ا تيتر دافونس، يعني الكليان كيعطينا افونس ديستيني ا لو بيرميتر ديكزيكوتي اون كوموند او ديفيكتوي دي ترافو. دونك كاينين بعد العمليات انه باش لونتربريز دير واحد لوبيراسيون لواحد الكليان ديالها فكتطلب ليه افونس باش تبدا في الاشغال، باش دير البدايه ديال الاشغال ديالها. دونك هذوك لي سوم كنحطهم في لي ديت دو باسيف سيركولون. دونك هذيك لا سوم كتشكل كوم اون ديت بالنسبه للونتربريز. من بعد ملي كيخلص داك لو كليون لا توتاليتي فراه كنحطوها في لا كلاس 3 لي كريونس كليون. Le personnel, ce poste renferme les sommes que doit verser l'entreprise à son personnel. Le personnel, هما دوك اليد العامله قلنا ديال الشركه. دونك هما عندهم دي سالير، عندهم دونك الواجبات ديالهم، فهذوك لي سوم كنسجلوهم parmi les dettes circulantes. يعني لي ديت سيركولونت يعني راه كيتخلصوا مثلا شهريا ولا تريمستريال ولا سيمستريال، يعني في 3 شهور ولا مثلا كل 6 شهور. دونك ف ديما كي سون سيركولونت. بالنسبه لي زورغانيزم سوسيو ce sont toutes les sommes que l'entreprise doit verser à la CNSS. Donc كاين لو بيرسونيل وكاين لا CNSS خاصه بهم كنخلصوا عليهم لا CNSS، لا كيس دو ريتريت صندوق التقاعد، à la mutuelle et aux autres organismes sociaux ainsi que les charges sociales à payer. Donc, il y a des organismes sociaux qui tiennent l'entreprise. Donc, des sommes, fait les comptes. État créditeur, donc, الدولة راه كاين تجمع علاقة ما بينها وبين l'entreprise se forme des impôts ولا ديال هذوك الضرائب des impôts directs ولا indirects. Donc, ce poste regroupe les sommes que l'entreprise doit payer à l'État, خاصها تخلص من الدولة sous forme d'impôt. Donc, الضرائب كاينة إيطا TVA facturée. Donc, la TVA facturée كنعرفوا هي
هذيك لا تي في اللي كتجمع لونتربريز لفائده الدوله، حيت لونتربريز هنا كتلعب غير دور ان رول انترميديير. دونك لو كليون فينال حنا كنعرفوا ان لو كليون فينال هو اللي كيخلص التي في. دونك لونتربريز كتجمع عليه. مثلا حنا انا مثلا كمستهلك ملي كنشري واحد المنتوج فراه انا كنخلص تي في للشركه، ولكن الشركه ماشي ديال هذيك لا تي في، كتحسب عليا اون تي في كي فاكتوري وكتعطيها للدوله. دونك ديك لا سوم خاصني نحطهم هنايا. لا باتونت هذا نوع من الضرائب. لا تاكس اوربان لي جي ار. لي كونت داسوسيي، لي كونت داسوسيي هما هذوك الشركاء في لونتربريز. دونك حتى هما راه عندهم مثلا اسهم عندهم، فكنسجلهم هنا. سي كونت ريبريزونت لي سوم qui sont dus par l'entreprise à ses associés ou à ses administrateurs. دونك هذوك لي سوم اللي خاص لونتربريز تخلص لي زاسوسي ديالها. مثلا عندهم لي تيتر اي فالور دو بلاسمون، مثلا واحد مجموعه ديال الاسهم، فكاينه واحد لا ريمونيراسيون دونك كتعطيهم تعويض لونتربريز. هذوك لي سوم كنسجلوهم في لي كونت، ولا بالنسبه لي زادمينستراتور ديالو يعني اللي كيسيروا لونتربريز. Autres créanciers, ils représentent autre dette sur acquisition d'une mobilisation. Donc, هذوك les fournisseurs ولكن اللي كيعطيونا des immobilisations. Donc, كيبيع لنا مثلا واحد الكاميون، واحد فورنيسور كيبيع لنا كاميون. دونك ما كنسميش ان فورنيسور اللي هو عادي، كنسميه فورنيسور دي موبيليزاسيون. ولكن فورنيسور دي موبيليزاسيون حاطينه في لا كلاس واحد اللي هما لي ديت نون سيركولونت. هنا لا كلاس 4 بحال واحد كيبيع لينا كاميون ولكن الخلاص يكون غير في واحد المده اللي هي اقل من عام. كنسمي هذا لو كونت ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون ولا ديت سور اكيزيسيون دي تيتر. نقدر نشري انا دي تيتر ونخلصهم على واحد المده ديال 6 شهور، فكنسجلهم هنايا. Le compte de régularisation passif, ce compte permet de répartir les charges dans le temps de manière à les rattacher à l'exercice qui les concerne. Donc, il comprend produit constaté d'avance. Produit constaté d'avance, avec le principe de spécialisation des exercices. Le produit, اللي هو ماشي ديال هذا l'exercice mais تيكون ديال l'autre exercice. Donc, constaté d'avance يعني أنه تكونتابيليزا قبل الوقت ديالو. Les intérêts courus et non échus à payer. Donc, هادو les intérêts تا هما اللي constaté d'avance يعني غير تخلصوا من بعد. فوالا قالوا لنا هنا voir les travaux de fin d'exercice. يعني كيف ما قلنا أنه هاد des régularisations لهادوك les travaux de fin d'exercice، l'amortissement البروفيزيون كاع داكشي. ف راه كاين واحد لوطخ سيكسيون في لا كونتابيليتي اللي خاصه بلي ترافو دو فان ديكزارسيس. كاين اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج. هنا كنا ذكرنا من قبل ان بروفيزيون بور ريسك اي شارج اللي هما ديغابل، ولا بالنسبه لي زوطخ راه هما تيهضروا على شي حاجه اللي هي سيركولونت. اون بريفوا لا رياليزاسيون ديالها دون ان ديلي اللي هو انفيريور، قلنا ديما اقل من عام. زيكار دو كونفيرسيون باسيف عاوتاني نفس هذوك لي زيكار قلنا في التبادلات التجاريه. سور هنا عطانا الفرق هو انه سور دي زيليمون اللي هما سيركولون. سيركولون يعني انه هذيك لوبيراسيون راه غتخلص في اقل من عام، ولا غادي نتخلصوا فيها في اقل من عام. il représente des gains latents هما دي gains، حيت قلنا انه الا كان دي بيرت راه ما غاديش نسجلها في الباسيف، غنسجلها في الاكتيف. résultant des réajustements en cours de change à la date de clôture des créances de l'actif circulant des dettes du passif libellé en monnaie étrangère. ديما كيكونوا متعلقين بالعمله الخارجيه. بالنسبه لا تريزوري باسيف، هنا قلنا تريزوري هي الخزينه ديال بالنسبه للونتربريز كتسجل فيها كاع هذوك اللي عندهم علاقه بالفلوس. بالنسبه لهذا الكريدي ديسكونت ce sont ce compte enregistre le montant nominal des effets. Donc les effets donc les effets de commerce les قلنا soit lettre de change هو اللي كيتيري هذاك لو فورنيسور. قلنا كيسحب واحد الورقه ان تيتر دو كريونس اللي كيضمن ليه، دونك كيشكل ليه ان موين دو غارونتي اللي
انه كيضمن بان هذاك لو كليون غادي يخلصوا في لا دات في هذيك التاريخ المحدد. ولا بي اوردر، هذا البي اوردر راه لو كليون هو اللي كيدير السحب الاوردر دو سون فورنيسور، دونك هو اللي كيسحب هذيك الوثيقه وكي انه كيلتزم بانه غادي يخلص هذيك لا سوم اللي كيسالو لو فورنيسور. دونك هنا هاد لي في لونتربريز كدير ليه رومي ا ليسكونت باغ لونتربريز، كتعطيه لا بنك باش تخلص فيه قبل لا دات ديشيونس. يعني حنا عندنا واحد الورقه، واحد الوثيقه كتعطينا بانه الكليون ا مثلا كيتسالو الفورنيسور واحد المبلغ ديال 10000 درهم، دونك الخلاص ديالو غادي يكون مثلا في شهر 7. لونتربريز هي كتحتاج الفلوس، دونك كاين هاد لوبيراسيون كتمشي تعطيه لا بنك قبل شهر 7، قبل ما تبقاش تسنى حتى شهر 7، كتعطيه لا بنك ولا بنك كتخلصها فيه وراه كتاخذ دونك لي زانتيغي ديالو لي سيرفيس بانكير ديالو. دونك لا رومي ا ليسكونت يعني كتعطيه ليسكونت باغ لونتربريز كي ريست باغ ايور انسكري ا لاكتيف dans le poste client et compte rattaché jusqu'à leur date d'échéance. Donc ديما كنبقاو نخليو داك لو كونت كليون، وملي كتوصل لا دات ديشيونس كنديرو لانيلاسيون ديال هذاك الكريونس ديال الكليون اي كونت راتاشي. بالنسبه للكريدي دو تريزوري، دونك هنا راه كريدي اللي كناخذو باش هذوك الفلوس اللي كتسلف في لونتربريز باش ديرهم في لا تريزوري ديالها. سو سون لي سوم كو دوا رومبورسي l'entreprise a une ou plusieurs banques. Donc, اي فلوس كتسال l'entreprise كيتسالوها من طرف لي بنك فراه كنحطوهم هنايا كوم كريدي دو تريزور. دونك غنكونوا سالينا من لا بارتي ديال باسيف دو بيلون. دابا غادي نشوفوا لي كونت دو لاكتيف. دونك لاكتيف قلنا كنبداو بلا كلاس جوج اللي هي اكتيف ايموبيليزي. قلنا لا روبريك الاولى اللي فيه هي ايموبيليزاسيون اون نون فالور. قلنا اي حاجه اللي كتكون في البدايه ديال لونتربريز ولا شي وراق ولا شي حاجه اللي ما عندهم، الا بغيت نحطهم في لو مارشي بغيت نبيعهم مثلا ما غيجيبوا لي حتى حاجه، دونك ما عندهمش كنسموهم هنا كنكلاسيهم اون نون فالور. دونك كيكونوا شي وراق اساسيين ولا شي حوايج اساسيين كديرهم لونتربريز دونك اللي كينفعوها غير هي بوحدها. دونك سو سون لونسومبل دي فري انغاجي بار لونتربريز. Donc, lors de la constitution, donc ملي كتكون l'entreprise كدير la constitution, l'augmentation de capital ملي كتبغي دير l'augmentation de son capital, de prospection هي ملي في الاول في البدايه ديالها كتبدا دير دي تكنيك ولا باش تجيب لي كليون. بيبليسيتي دونك كيتسموا لي فري بريليمينير، دونك بدئيه، واحد المصاريف اللي هي بدئيه. لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون، دونك في هذيك لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون راه كاينين وراء كتخلصهم ولا مثلا تحفيظ ولا شي حاجه، دونك داخلين في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك باش انني ندير واحد لاكيزيسيون ديال ليموبيليزاسيون فكنخلص عليه دي فري. ليميسيون دي زومبران بحال هذيك ليميسيون قلنا قبيله دوك لي زوبليغاسيون ولا في لو مارشي فينونسي ملي كدير لونتربريز واحد ليميسيون دي زومبران. دونك سو سون دي شارج ا ريبارتير سور plusieurs exercices. دونك هذوك لي شارج كيفاش كنتعاملوا معاهم كنديروا ليهم لامورتيسمون ديالهم. دونك هذوك لي شارج في عوض ان لونتربريز تسجلهم كاملين في المده ديال عام واحد ف كنديروا لهم ولا كنوزعوهم على مثلا واحد المده ديال 5 سنين، كنديروا لهم دي شارج ا ريبارتير. كل عام مثلا كنقص 20% باش نوصل على مده 5 سنوات كنوصل لو طو ديال 100% صافي، وكنكون انني درت لا ريبارتيسيون ديال لي شارج. بالنسبه لي ميسيون دوبليغاسيون هذوك لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون، قلنا بانه ملي لونتربريز كتعطي ولا كتحط لي زوبليغاسيون في لو مارشي فينونسي، او هذاك لو مارشي كيعطيهم كيشري هذوك لي زوبليغاسيون بواحد الثمن اللي هو اقل من لا فالور نومينال ديالهم. دونك هذيك لا ديبريسياسيون فكتسجل كوم ان بريم دو رومبورسمون
des obligations. Donc la rubrique الثانيه اللي هي immobilisation incorporelle. قلنا شي حاجه اللي هي ما عندهاش ان كور quelque chose qui est intouchable. Donc كنكلاسيهم هنايا. Sont composés des éléments suivants: immobilisation en recherche et développement. Donc هذاك الشيء اللي كدير لونتربريز في لا ريشيرش في البحث العلمي ولا هذاك في لي ديفلوبمون، داك التطور ديال اي اوبيراسيون ولا داك الشيء اللي كيعني بالتطور ديال l'entreprise. Ce sont des frais engagés par l'entreprise dans le domaine de la recherche et du développement pour son propre compte. مثلا l'entreprise كتبغي تطور واحد المنتوج ديالها فكدير عليه واحد المجموعه ديال الدراسات، دونك كنسجلوهم هنايا، هذوك لي صوم اللي خسرات كنسجلوهم هنا. Ces frais doivent remplir les conditions suivantes. Donc قال لك باش انني نسجلوا ما بين الريشيرش والديفلوبمون خاص يكون لي بروجي دو ريشيرش doivent être nettement individualisés. Donc كل بروجي خاصو يتخدم بوحدو et leur coût distinctement établi pour être répartis dans le temps. Donc il y a la comptabilité analytique. Chaque projet doit avoir des sérieuses chances de réussite technique et de rentabilité commerciale et financière. Donc il y a des conditions باش انني نسجل une somme comme donc des frais de recherche et de développement. كاين لي بريفي، لي بريفي هما دوك مثلا لونتربريز دونك كدير واحد مثلا كتصاوب شي حاجه اللي مثلا ما كايناش في السوق كتاخذ عليها دي بريفي، يعني حقوق ديالها كيكونوا خاصين بها لا مارك. دونك كل لونتربريز عندها لا مارك ديالها، عندها علامه تجاريه ديالها، لي droits et valeurs similaires. Donc ce sont des dépenses faites pour l'obtention des avantages que constitue la protection accordée à l'inventeur. L'inventeur مثلا هنا هو لونتربريز انها كتضمن الحقوق ديال لوتيليزاسيون ديال الاستعمال ديال واحد الشيء اللي هو خاص بها، حيت هي اللي اكتشفت مثلا ديك الحاجه ولا هي اللي صوبات. دونك بحال مثلا لا مارك ديال كوكا كولا فراه كاين دي بروفي مسجلين باسم الشركه، ما يمكنش اي واحد ينوض يدير اونتربريز ويسميها كوكا كولا. دونك ا لوتور او بينيفيسيير دو دروا ديكسبلوطاسيون دي بروفي و دي مارك. دونك هو اللي كيكون عنده حق ديال استهلاك ولا استعمال هذوك لي بروفي. بالنسبه للفون كوميرسيال elle est constituée par les éléments incorporels. دونك راه اي كوميرسون تيكون عنده واحد ان فون كوميرسيال اللي هو عباره عن واحد اسم تجاري ودوك لي كليونتيل اللي خاصين به، دونك يدخلوا في الفون كوميرسيال. دونك هادو شي حاجه اللي هي immobilisation incorporelle. بالنسبه troisième rubrique immobilisation corporelle. دونك قلنا اي حاجه اللي عندها كور يعني موجوده على ارض الواقع كنشوفوها ملموسه، لي تيغان. دوك لي تيغان ديال كونستركسيون ديكسبلوطاسيون. كونستركسيون يعني اللي كنبنيو فيهم، ليكسبلوطاسيون هما دوك ديال المناجم ولا دونك لونتربريز كتعتبر الارض مثلا بحال هذوك ديال السيما وهذوك كنسميو دي تيغان ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي كونستركسيون لي انستالاسيون تكنيك الماتيريال اوتياج، دونك كاع دوك لي ماشين وداكشي كنسجلوهم هنايا توت لي انستالاسيون. موبيلي ماتيريال دو بيرو، كاع داكشي اللي كيتعلق بالبيرو، les meubles, les machines, les instruments de bureau utilisés par les différents services administratifs ou autres tels que les bureaux, les chaises, donc le crescent, les armoires, les machines à écrire, le matériel informatique. Le matériel de transport, les véhicules et appareils de transport divers qui sont parmi les immobilisations corporelles. Les immobilisations en cours وما دوك الاشغال اللي en cours يعني في طور الانجاز. Ce compte a pour objet de faire apparaître la valeur des immobilisations non terminées. يعني يلا في طور الانجاز مازال مثلا à la fin de chaque exercice. دونك ملي وصل لا fin d'exercice كنشوفوا انه كاين دي زيموبيليزاسيون اللي هما مازال en cours، مازال ما سالوش في الانجاز ديالهم. On inscrit dans ce compte, donc نسجلوا في هذا le compte les immobilisations qui sont créées par les moyens propres de l'entreprise que celles qui résultent de travaux de plus ou moins longue durée confiés à des tierces. يا إما
تكونوا هذوك لي زيموبيليزاسيون خاصين بالنسبه للونتربريز ولا تكونوا خاصين بالعملاء ديال لونتربريز وهما مازال في طور الانجاز. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون فينانسيير قلنا اي حاجه اللي هي دونك قادره انها تجلس ولا عندها واحد المده اللي هي اكبر من عام وعندها لو كاركتير فينانسيي دونك مالي بحال بري ايموبيليزي هو داك الفلوس اللي كتسلف لونتربريز سواء البيرسونيل ديالها ولا هذا دونك هما كتعطيهم لي تييرز ديالهم كتعطيهم مثلا بيرسونيل ولا شي حاجه كتسجل لي ان كريونس ولا اون كريونس ولاني المده ديال الرجوع ديال هذاك السلف كيكون في واحد المده اللي هي اكبر من عام دونك سي ان بري اللي هو ايموبيليزي لي كريدي كون لونتربريز ا كونسونتي بور اون دوغي سوبيريور ان نون ا دي تييرز دونك داكشي اللي كتعطي لي تييرز ديالها سواء واحد بيرسونيل ولا سواء واحد الكليون ولا autres créances financières, elles sont matérialisées par des titres conférant des droits de créance tels que les obligations, les bons de trésor, par des dépôts et cautionnements versés. Donc, quelles sont des créances financières? On met donc les obligations. L'entreprise, je les obligations de l'autre entreprise. مثلا انا كوم انتربريز شفت ان الخزينه العامه مثلا لها دي زوبليغاسيون بغيت انا نشري دوك لي زوبليغاسيون فراني كنسجلهم هنايا دي بون دو تريزور هادو تا هما ديبو اي كوسيونمون فيرسي هاد لي ديبو اي كوسيونمون فيرسي هو انه لونتربريز ملي كتشري مثلا شي حاجه واحد لي موبيليزاسيون كتحط واحد لا سوم كوم ديبو لا كوم كوسيونمون يعني بحال انه كيتسمى عربون هذاك العربون ولا كيتحط هنايا بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون هما هذوك الاسهم اللي تكونوا في لي زوطر اونتربريز تقدر ان لونتربريز تشري واحد الاسهم باش تولي عندها حصص في لي زوطر اونتربريز ils sont représentés par les actions ou les parts sociales que l'entreprise détient de façon durable de la façon durable داكشي علاش سميناهم تيتر دو بارتيسيباسيون وهادشي علاش حطيناهم في لي زيموبيليزاسيون ولا اكتيف ايموبيليزي حيت عندهم لو كاركتير كي هو ديورابل دون لو كابيتال دون او دو بليزيور سوسيتي يعني كتولي مساهمه كتشري واحد الحصص من الراس مال ديال واحد ولا بزاف ديال لي سوسيتي afin de pouvoir les contrôler ou seulement parce qu'elle estime la possession de ces titres utile à l'extension de son activité. Donc هنا كيعطينا الهدف ديال لونتربريز واش باش انها تولي تكونترولي هذوك لي زوطر اونتربريز ولا غير انها دير ليكستونسيون يعني تطور من لاكتيفيتي ديالها. هنا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف سور اليمون نون سيركولون هذه هي لا كونتر بارتي ديال لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف هنا تيكونوا دي بيرت سي زيكار ريبريزونت لي بيرت يعني بالنسبه للونتربريز في لا فين ولا في لا كلوتور ديال ليكزارسيس دونك هي كتكونستاتي اون بيرت سواء الا كان فورنيسور دونك لو كور دو شونج كان 8 دراهم غادي تخلص ب 10 دراهم ولا كان كليون في الاول كان غيخلصنا ب 10 دراهم من بعد يولي مخلصنا غير ب 8 دراهم فهما كنسميهم دي بيرت غنسجلهم كوم ايكار دو كونفيرسيون علاش حيت تتعلق بمبادله تجاريه في العملات الخارجيه دونك l'attente sur les créances c'est imma créances immobilisées ou là les dettes de financement libellées en monnaie étrangère donc هنا كاين واحد ليكزامبل اللي هو créance sur احمد donc واحد كليان سميتو احمد كنسالوه donc 10000 entrée en comptabilité donc 10000 درهم دخلت في لا كونطابيليتي ولا 10000 هنا شنو نسميوها مثلا يا اما هنا الدولار دونك هذاك الدولار كان كيساوي 11 درهم سوا دونك نهار درنا مع لوبيراسيون فعطاتني لو توتال ديال 110000 درهم اللي تتسالو لونتربريز من بعد في 31 ديسمبر في 31 هذاك لو كور الثمن ولا غير 8 دراهم دونك هذاك لو كليون الا جينا نتخلصوا من عنده في 31 فراه غادي يعطينا غير 80000 درهم au lieu de 110000 وليكار دو كونفيرسيون اللي بيناتهم هو 110000 ناقص 80000 اللي هي 30000 دونك لاكتيف سيركولون اور تاكس قلنا لاكتيف سيركولون اي حاجه اللي هي سيركولونت هما لي زومبلوا ولي كريونس
ولكن hors taxe ما تعلقوش بلا تريزوري ديال لونتربريز. كاين لي مارشانديز هما توت بيان ولا تو بيان او سيرفيس que l'entreprise achète pour revendre donc en l'état sans transformation. Donc شنو كندير الفرق ما بين المارشانديز ولي برودوي هو انهم كنشريهم ونعاودوا فيهم البيع او ليطا، يعني ما كنديروش واحد ما كندخلهمش واحد بروسيسيس دو ترانسفورماسيون، ما كنديروش لهم انتاج. دونك ما كاينش واحد التحول، ما كاينش واحد الصناعه. دونك كنشري الحاجه التليفون كنشري كنعاود فيه البيع، دونك كنسميه مارشانديز. لي برودوي هما tous les biens et services créés par l'entreprise et normalement destinés à être vendus ou cédés au stade final de l'élaboration. هنا العكس ديالو ان كنجيبوا مواد اوليه وكنديروا ليها الانتاج، كندخلوها في واحد في لو ستاد فينال ديال ليلابوراسيون، كنديروا ليلابوراسيون ديالو وكنبيعوه. برودوي اون كور هما لي بيان او سيرفيس اون كور دو فورماسيون ا ترافير ان بروسيسوس دو برودكسيون. كاينين تنسجلوا حتى دوك لي بيان اللي يلاه اون كور مازال ما ولاوش دي برودوي فيني، كيكونوا غير اون كور، يعني مازال في طور الانتاج. لي برودوي انترميديير هما لي برودوي qui ont atteint un stade d'achèvement mais qui sont destinés à être entrés dans une nouvelle phase du cycle de production. كاينين دي برودوي اللي هما كيدخلوا لنا كنستعملوهم كون دي انترميديير. دونك هما sont destinés à entrer dans une nouvelle phase du cycle de production. دونك هما كنستعملوهم باش نخرج واحد لو برودوي اللي هو فينال. لي ماتيير sont les biens destinés à être transformés pour obtenir des produits. دونك هادو هما المواد الاوليه اللي كتشري من لونتربريز كدير عليهم واحد العمليه ديال الانتاج، دونك وكنخرجوا ان برودوي فينال. بالنسبه للفورنيسور ديبيتور افونسي اكونت هما دوك لي زافونس اللي لونتربريز كتعطي لي فورنيسور ديالها، هما لي سون فيرسي ا تيتر دافونس ان فورنيسور pour lui permettre ou lui faciliter l'exécution d'une ou plusieurs commandes passées par l'entreprise. دونك باش ان الفورنيسور يجي من السلعه ولا كتقدر تعطي واحد لافونس. كليون اي كونتراتاشي كاع داكشي اللي قلنا لونتربريز كتسال الكليون ديالها. سوبوز regroupe les sommes que doit le client à l'entreprise en représentation de livraison de marchandises qu'elle leur a effectué. دونك ملي رسلات ليها السلعه فراه كتولي عندنا واحد الكريونس كليون. كاين لي كريونس ني سور لي كليون هما فاكتوراسيون نون اونكور ريغلي، دونك مازال ما خلصوناش. كاين لي كريونس ني مي نون اونكور كونستاتي، دونك فاكتوراسيون ا ايطابلير. كاين لي كليون اللي هو دا السلعه ومازال ما رسلناش ليه لا فاكتور. او لي كريونس ماتيرياليزي بار دي زيفي دو كوميرس نون اونكور ايشي. قلنا كيف ما الفورنيسور كنديروا ليه ولا عنده حق انه يدير واحد لي في دو كوميرس، فهو هذا لونتربريز هنا كتلعب الدور ديال الفورنيسور، كتاخذ واحد لي في كوميرس. دونك في عوض ما كيقول لي كيكون عندي كليون عادي كنرجعو كون ان كليون افي ا ريسيفوار. دونك هذا واحد الشابيتر بوحده ديال لي زيفي دو كوميرس. بالنسبه لو بيرسونيل il s'agit principalement des avances consenties par l'entreprise à son personnel. دونك كاين هذوك العمال ديال لونتربريز تقدر تعطيهم دي زافونس، مثلا من الصالير ديالهم كتعطيه التصبير. ليطا ديبيتور il s'agit donc de subvention à recevoir، يعني في لا كونتربارتي قبيله قلنا ليطا كريديتور داكشي اللي الدوله كتسالنا، هنا العكس حنا كنتسالو الدوله. دونك هذوك المساعدات اللي كتجي من طرف الدوله لي سيبونسيون، لي زاكونت سور ليس دونك لامبو سور لا سوسيتي، تي في ا لي ريكوبيرابل دونك كنسجلوهم هنايا. لي كونت داسوسيي il s'agit des avances accordées. دونك ديما العكس ديال لا كلاس 4. قبيله قلنا لي كونت اسوسي داكشي اللي كيسالونا، هنا العكس هما كنسجلوا لي زافونس لي لونتربريز عطيها. لي كونت دو ريغولاريزاسيون اكتيف دونك هما دوك العكس ديال اللي قلنا il s'agit des charges constatées d'avance. دونك وفي الباسيف كنا سجلنا لي برودوي كونستاتي d'avance. تيتر اي فالور دو بلاسمون هما كونتربارتي ديال
les titres de participation هادو عندهم واحد la durée اللي هي inférieure à une année. Donc ce sont des actions et des obligations acquises en vue d'obtenir des gains financiers tout en ayant la possibilité de les réaliser rapidement si cela est nécessaire. Donc rapidement يعني قل من عام. بالنسبة la trésorerie active كاين la banque avec les disponibilités que possède l'entreprise, fait les différents comptes bancaires, donc flous les à la banque. Ces disponibilités peuvent résulter de ces versements ou des règlements des tierces. يعني تقدروا انهم يجيو من هذوك وخلاص ديال الكليون مثلا كيبغي يخلصنا فانه كيحط لينا الفلوس في لا بنك لا كيس اللي هو دونك ce poste représente les espèces donc شي حاجه اللي هي la caisse de l'entreprise المالي les espèces يعني فلوس كاينه في l'entreprise que détient l'entreprise dans ses différentes caisses. La caisse régit d'avance et accréditive. Il s'agit de soit des sommes avancées au régisseur ou au compte comptable, subordonnées sur travaux en régie, soit d'accréditifs ouverts par une ou plusieurs banques au nom d'un tiers ou d'un agent de l'entreprise. Donc les classes 1 2 من 1 حتى 5 راه هما les comptes d'actifs de bilan. قلنا انه les comptes de produits charges هما la classe 6 كيجمع كاع les charges. كاين les charges d'exploitation قلنا l'exploitation يعني عندها علاقه بالاكتيفيتي de l'entreprise. les charges financières هما اللي عندهم un caractère qui est financier شي حاجه ماليه. ونون كورونت اللي هي غير اعتياديه باسم l'entreprise. كاين l'impôt sur résultat. l'impôt sur résultat هو اللي دونك كنخلصوا الضريبه للدوله على دوك الارباح اللي حققت l'entreprise. بالنسبه لا كلاس 7 لي كونت دو برودوي كاين ليكسبلوطاسيون حتى هما نفس التقسيم بالنسبه لي شارج كاين بالنسبه لي برودوي. ولا كلاس 8 اللي هما لي كونت دو ريزولتا